السلام عليكم الشباب، مرحبا بكم في السلسله الخاصه بالتوجيه المدرسي واللي تطرقت فيها الاسئله اللي ممكن تساعدك باش تختار التوجيه المناسب ليك. المؤسسات اللي ممكن تلتحق بهم من بعد باك في علوم الاقتصاد او في علوم المحاسبه. تطرقت كذلك للمدرسه الوطنيه للتجاره والتسيير وعطيت مجموعه ديال المعلومات والمستجدات اللي تقدر تفيدكم، كذلك الافاق والنظام الدراسي في هذه المدرسه. وخدمت بنفس الطريقه فاش قدمت لكم المدرسه العليا للتكنولوجيا او الاقسام التحضيريه لشهادات تقني عالي. ودابا جا الدور ديال الكليات في علوم القانونيه والاقتصاديه والاجتماعيه او ما يعرف بلا فاك. واللي بغى يلتحق بلا فاك ويمشي بعيد كنوصيه بحاجه وحده، هي الصبر والاعتماد على النفس والخدمه والمثابره. ما بقيناش حاجه واحده، حوايج هما واللي ضروري من النفس الطويل باش الانسان يقدر يساير ويتاقلم شويه بانك كتخرج من داك النظام اللي كتكون ديال الدراسه في القسم وكتلتحق بالجامعه. كتجي صعيبه شويه المجموعه ديال التلاميذ، واني ضروري من الصبر حتى كتاقلم وكتولف داك النظام وكتسيروا من بعد وكتتم الامور على خير وبخير. يعني في هذا الفيديو غادي نتكلم بكل حياديه على لافاك، وغادي نتطرق الهدف ديال الدراسه في الكليه، المكان ديال التواجد ديال هذه الكليات في المغرب، التخصصات اللي ممكن نتبعهم، واهم حاجه هي النظام الدراسي في الكليه واللي هو نظام LMD. واللي بغى يتعرف اكثر على مثلا النظام الحالي اللي رحنا فيه وعلى النظام المستقبلي اللي غادي يجي اللي هو نظام البكالوريوس كم الناس ديال 2020 تشوفوا الفيديو دابا غيطبق عليكم النظام ديال LMD، وللناس اللي في المستقبل من هنا لقدام ممكن انه يطبق النظام الجديد هو نظام البكالوريوس. يعني ما فيها باس تمشي تشوف لا فيديو باش تفهم هذا النظام شنو هو وشنو هي الامور اللي فيه وكيفاش كتم الدراسه وشنو اللي غادي يتغير. دابا بالنسبه لي فاكولتي ديال سيونس جوريديك ايكونوميك اي سوسيال او الكليات ديال العلوم الاقتصاديه القانونيه والاقتصاديه والاجتماعيه، فهي مؤسسات ذات استقطاب مفتوح. هذا اللي كيعني ان الولوج لها مفتوح في جميع التلاميذ اللي عندهم الباك ديالهم. كاين شرط واحد واللي هو ان الشعبه ديال الباك ديالك خصها تكون كتناسب مع المسلك ديال الاجازه. يعني انت عندك باك في الايكونومي ولا في المحاسبه، فممكن انك تولج لجميع التخصصات اللي كاينين بعدا في هاد لافاكولتي ديال سيونس جوريديك ايكونوميك سوسيال. وممكن انك دير لافاك الاداب ولا دير لافاك ديال الشريعه، ولكن ما تقدرش دير لافاك ديال العلوم اللي خاصه بالناس ديال الفيزيك والمات والاس في تي. هذا مكان. اما بالنسبه للمكان ديال التواجد بالنسبه للجامعه اللي هي خاصه بكم، مثلا الكليه ديال العلوم القانونيه والاقتصاديه والاجتماعيه، فهي كتواجد بوجده، كتواجد مدينة سالا، مدينة فاس، طنجة، مراكش، طاش، بالرباط، بالقنيطرة، الجهة الشام وسط شابكة فيه جامعات، بالقنيطرة، بالدار البيضاء، وكذلك في مدينة أكادير. بالنسبة للتخصصات اللي ممكن أنكم تتبعوهم في الجامعة، فهو سواء أنك دير التخصص ديال الاقتصاد والتدبير وتكمل فيه، وهنا كتكون عاوتاني من بعد دير يا إما اقتصاد يا إما دير تدبير، أو أنك دير القانون سواء باللغة العربية أو اللغة الفرنسية. وهذا التخصص اللي هو بزاف ديال الناس ما كيعرفوش بالقيمة ديالو، يعني هو فريمون عنده آفاق كبيرة بزاف إلا درستي فيه وكنتي ذكي وفاطن ومشيتي بعيد. وكاين ديال المسلك ديال العلوم السياسيه سواء باللغه العربيه واللغه الفرنسيه، غير هو هذا المسلك ما كاينش في جميع الجامعات، يعني قليل شويه. وحنا غادي نشوفوا الجامعات ديال المغرب، نشوفوا بعض الجامعات ونشوفوا التخصصات اللي فيها. مثلا جامعه محمد الخامس بالرباط، فهي هذه الكليه ديال العلوم القانونيه والاقتصاديه والتدبير موجود فيها القانون باللغه العربيه، القانون باللغه الفرنسيه، والعلوم الاقتصاديه والتدبير. ممكن يقراو فيها الناس اللي كيجيو من سلا والرباط والسخيرات وتماره والخميسات. علاش؟ لان هذه البلاصه فيها بزاف، راك شفتوا كاين لافاك في سلا وفي قنيطره وكلشي، يعني هادو من الناس اللي يلتحقوا بها. اما بالنسبه للعلوم السياسيه باللغه الفرنسيه، فممكن يمشيو لها الناس ديال الرباط وما جاورها، وكذلك الناس اللي جايين من الشمال كطنجة وتطوان، الناس اللي جايين من الشرق الناس ديال الناظور، حسيمه، وجده، او الناس ديال الوسط مكناس وفاس وخنيفره وخريبكه. داكوغ. غادي نمشيو دابا نشوفوا مثلا جامعه الحسن الثاني بالدار البيضاء، فهي بالنسبه للمسلك ديال اول لافاك ديال القانون وديال الاقتصاد، فكتوفر على المسلك ديال القانون باللغه العربيه واللغه الفرنسيه والعلوم الاقتصاديه والتدبير. كيمشيو لها الناس اللي في الجهات يمكن الدار البيضاء الكبرى. وكاين العلوم السياسيه باللغه العربيه، وهذه بما انها يمكن قليله بزاف، يعني كاينه في كازا، فيقدروا يجيو لها الناس من المغرب كامل اللي بغى يتفاعل العلوم السياسيه باللغه العربيه في ماليله يقصد الجامعه ديال الحسن الثاني بالدار البيضاء. وكاين العلوم السياسيه باللغه الفرنسيه واللي خاصه بالناس ديال الدار البيضاء والناس اللي جايين من الجنوب ديال
المغرب. كذلك نشوفوا الجامعه ديال فاس محمد بن عبد الله، هنا ما فيهاش بزاف ديال التخصصات، بل العلوم القانونيه والاقتصاديه والتدبير، فهي فيها القانون باللغه العربيه والفرنسيه، وفيها العلوم الاقتصاد والتدبير، يعني ما فيهاش العلوم السياسيه وصافي. عندك الجامعه نتاع القاضي عياض بمراكش، فهي متواجد فيها القانون باللغه العربيه واللغه الفرنسيه، العلوم الاقتصاد والتدبير، وفيها العلوم السياسيه باللغه الفرنسيه كذلك. هنا بالنسبه يعني في لي فاكولتي، فكل عام كتخرج واحد المذكره وزاريه اللي كتاثر لانسكريبسيون وجميع المستجدات اللي غادي يكونوا. مثلا بحال دابا سنه 2020 فهي سنه استثنائيه، يقدروا يكونوا فيها مجموعه ديال التدابير اللي هما جداد. فهذاك كل عام كتخرج ذاك المذكره، يعني كتوضح جميع الامور الخاصه بالانسكريبسيون وشنو غيدار والوقت ديالها وكل شيء. كيبقى دابا النظام ديال الدراسه اللي هو النظام ديال LMD، ليسانس ماستر دكتور يعني. وكاين واحد النظام اخر يعني هذا يسمى دابا نظام الاجازه، يعني اون فوا كندخل كنقول بسم الله نحط رجلي في لافاك، فانا كنكون بديت باش غندير ناخذ ليسانس. هذا علاش يعني من بعد خصني ندوز كونكور باش الا بغيت نكمل الماستر، ومن بعد خصني ندوز ان اوتر كونكور الا بغيت عاوتاني نتقبل في الدكتور. هذا مال. وعاد كاين نظام البكالوريوس اللي ماشي يطبق هذا العام 2020، ما داخلاش يعني ما مطبقش فيها، غيبقى النظام القديم اللي نهضروا عليه. هذا نظام جديد اللي يقدر يطبق في السنوات المقبله، واللي هو ما فيش 3 سنين في العام الاول، فيه 4 سنين على العام الاول. ولاني المهم فيه تا هو الايجابيات ديالو كانه فيه السلبيات. اللي بغى يشوف الفيديو غادي يعرف مزيان ويقدر يدير المقارنه بين هذا النظام اللي غنطرق ليه دابا والنظام ديال البكالوريوس اللي هو غيكون مستقبل. دابا غادي نبداو ايتاب باغ ايتاب باش نشرح لك شنو غادي يوقع منين غتحط رجلك في الجامعه الى حتى غتخرج منها في التالي. يعني خديتي الباك ديالك ولا انت خديتي بجوجكم بنت ولا دري، خديتو الباك ديالكم، يعني اول ما دفعتي الباك ديالك والامور ديالك ناضيه وكل شيء ودرتي الانسكريبسيون في الجامعه، يعني كيكون عندك جوج الفصول، الفصل الاول الفصل الثاني، جوج ديال الدورات. كل التالي ديال الدوره كتكون ملزم انك دوز واحد الامتحان في جميع المواد اللي قريتي في داك الدور. يعني القضيه ديال الباك والاكزامان التالي ديالها راه كتبقى تابعك حياتك كامله من كتسالي الباك. الدراسه ديالك اللي من بعد كلهم كيبقى يتابعك داك الاكزامان، ودابا كيكون كل دوره ماشي كل عام. سالينا جوج ديال الفصول فاليديتي فيهم، كاين بزاف ديال الامور كومبونساسيون وهذه يعني تعرف عليهم من بعد، كتكون مساعده على الاختيار. هنا كيبقاو جوج ديال المسالك وعلى حساب واش متوفرين في ذاك الجامعه اللي نتوما فيها ولا لا. هي اللي هي معروفه فان الدراسات هنا كيكونوا الدراسات الاساسيه او الدراسات العامه اللي تيجي فوندامونطال، هما اللي كيكونوا في الاجازه متوفرين باغلبيه الجامعات. وكاين دابا جامعات اخرى اللي زادوا الدراسه المهنيه، يعني انك كتكون ما تبقاش غير كتقرا في الجامعه، يعني كتمشي دوز دي ستاج بحال بحال الشكل اللي كيديروا في لي زيكول. هنا كيولي عندك الاختيار، يا تختار هذه يا الاخرى، يعني بجوجهم كتقرا عام واحد اخر، تقرا الفصل الثالث والفصل الرابع. هنا كدوز امتحان في كل الثالث، كل فان سيمستر عندك امتحان. الا نجحتي وفاليديتي الامور ديالك كامله في داك 2 زون، ففي التالي كتاخذ عندك على حساب فين تبعتي. الا تبعتي في الدراسات العامه فهنا كتاخذ دوغ واللي هو دبلوم في الدراسات الجامعيه العامه، ما فيش لي ستاج، ما فيش بزاف الامور. الا تبعتي البروفيسيونيل فانك تاخذ عاوتاني الدبلوم في الدراسات الجامعيه المهنيه، داكوغ، دبلوم ديال عامين. هاد الدبلوم د عامين كتكون بالموازاه فاش كتخرج، يعني ممكن تدفع به لسوق الشغل. فاش كتدفع لسوق الشغل كتخرج كتلقى معاك الناس ديال لو اس تي، الناس ديال البي تي اس، ديال لينسيت، وكذلك الناس ديال لي ستي، هادو كاملين عندهم باك بلس 2، قراو 2 زون من بعد الباك وخارجين كيقلبوا على خدمه. وانت كانك في لافاك يعني ممكن انك داك الساعات تكمل قرايتك حتى الليسانس، لانك انت دخلتي على الاول باش دير السلك ديال الاجازه، تكمل العام الخامس والسادس. كاين اللي كيبغيو من هاد الدو يلتحقوا بمدارس اخرى، مثلا بحال الناس ديال ليكونومي، فاش كيسالي كيبغي يمشي يدير لو ان سي جي فممكن، او انه يمشي يدفع لو اس كا فممكن. يعني من هنا تخرج تقلب على يا سوق الشغل يا تكمل الدراسه ديالك في مؤسسه واحده اخرى، او انك تكمل دراستك في وسط الجامعه. هنا كيشوفوا داك المعارف اللازمه ديالك شنو عندك، وتقدر تدفع ليسونس سوا بروفيسيونيل دو ميم ولا ليسونس فوندامونتال. عاوتاني غتقرا الاس 5 و 6، يعني الفصل الخامس والسادس، دوز امتحانات ديالك في داك العام وغتحصل على الاجازه ديالك سواء في الدراسات الاساسيه ولا الاجازه في الدراسات المهنيه. وكذلك فاش كتحصل على هذه الاجازه فهنا اللي باغي يخدم فمن الاحسن يخرج يقلب على راسو على شي خدمه، لان كل ما زدت في القرايه كل ما كتصعب عليا شويه انني نلقى خدمه. ولكن اللي باغي يطور نفسه ويطور ذاته ويزيد يقرا بزاف ويكمل ويواصل القرايه ديالو، فهنا ممكن تقرا، غير ديما خليك على بال
بداك لي زانستيتيوشن اللي راك باغي تدفع لهم، يكون عندك واحد لوبجيكتيف. فانني ندوز دي ستاج ونعمر السيفي ديالي شويه باش يسهل عليا الولوج ليها. وبغيت نخدم يعني ممكن نخدم عاوتاني من بعد الاجازه وندوز واحد شويه عاد نرجع نكمل الماستر. يعني بزاف د الامور متاحه. اون فوا نبغي نكمل الماستر كيخصني نشوف المعارف اللازمه، يعني كندوز واحد لو كونكور اللي كنتمتحن فيه ونشوف واش عندي القدره باش انني ندخل ونساير الدراسه ديالي في الماستر. الا نجحتي كتكمل قرا الفصل السابع والثامن والتاسع والعاشر، يعني عامين فيهم 4 الفصول. الا فاليديتيهم كاملين كيكون عندك يعني ضروري في الماستر كدير واحد البحث ديال ثالث العام. حتى بالاجازه كديروا الماستر كيكون سيريو اكثر، واللي سواء كنتي في الدراسات الماستر عادي العام فانك هنا كتمشي كتفتح واحد الاشكاليه كتشوفها في داك الشيء اللي قريت. يعني الا كنت كنقرا الماركتين كنمشي كنشوف شي قضيه في الماركتين، واحد الاشكاليه كنحاول نفتح بروبليماتيك وانا كنحلها بلا تيوري ونمشي وندير دي زيتود في سور تيران وكلشي. الا كان عندك ماستر متخصص فغالبيه الاحيان كنمشي لواحد الشركه وكذلك كنساعد الشركه باش انها نفتح لها، لانني جيت ان جيستيونير ان كادر، يعني كنبين المهارات ديالي وداك الشيء اللي قريته في داك لي زاني اللي فاتوا كاملين كنحاول نطبقه على ارض الواقع. دا غالبا الفصل العاشر كيكون خاص غير بهذا البروجي دو فان ديتود، ومن بعد كتاخذ الماستر ديالك. الوغ اون فوا كناخذ الماستر ديالي يا اما الولوج لسوق الشغل عاوتاني نمشي نخدم ولا نكمل الدراسات ديالي. فان دراسه كانني غادي ناخذ دي زاكيزيسيون، ديما حنا كنتعلموا هذه حاجه عاديه، من غير لو فات ديال انك جالس في القسم ولي موديول وداك الشيء كيسالي هذا النظام، ما كنبقاوش فيه ديال الفصول الفصل الاول الثاني لا على حد الماستر. بعد فاش كتقرر انك دير الدكتوراه فدابا انت اللي غادي تعطي ان بلوس سي فري، يعني انت تجيب واحد لابور، غتجيب واحد لا بروبليماتيك اللي كتشوف كاينه واحد الاشكاليه، داكشي اللي قريتيه في الماستر وشتيه وبغيتي تكمل عاوتاني، عجبك داك البروجي فان ديتود داكشي اللي درتي وداك لابور اللي عطيتيه بغيتي تكمل فيه، يعني كدير السلك ديال الدكتوراه، كتدخل ان لابوراتوار كيكون عندك يعني اساتذه او استاذ ديالك اللي مشبع معاك ولي كوليك ديالك اللي تاهما خدامين على دي ريشيرش ديالهم، وكتكمل دير لا ريشيرش ديالك وكتبحث لنا على دي سوليوشن، مجموعه ديال الامور اللي كيكونوا في لا جيستيون. يعني كتوجد راسك كوم كوا انك عندك واحد لو سافوار كيفاش دير تعطيه الناس، سوا سوفا فاش نمشي نحضر دي فورماسيون دي سيمينار ولا وسط لونيفرسيتي. اون فوا كناخذ الدكتوراه ديالي كتسالي كتولي دكتور، دابا ساليتي كلشي ستاج ديال الوحش، حديتي القرايه واخا المعرفه ديما كتستمر، يعني ديما الناس كيتعلموا ما عمرها كتحبس. غير اون تيرم دو ديبلوم راك ساليتي ممكن دير جوج لي ماستر، جوج لي دكتوراه 3 4 شحال ما بغيتي، كذلك في لي ماستر. يعني فاش كتسالي هنا كتقدر تدفع انك تولي بروف يونيفرسيتير بالدكتوراه ديالك، او كدير السيكل ديكسبرتيز كتولي انت تفيد شركات بداك المهارات اللي تعلمتيهم بالامور اللي عندك، يعني المعلومات اللي عندك وكيفاش كتحل مشاكل وتجاري وبزاف الامور اللي كيتفتحوا في وجهك عاوتاني مجموعه ديال الافاق ومجموعه ديال الامور. كتولي دير دي فورماسيون، كاين بزاف ديال الامور عاوتاني واحد اخرين كيتفتحوا قدامك، بزاف د الافاق، وهذا مكان او كنتمنى انني نكون فتكم وعطيتكم مجموعه ديال لي زانفورماسيون اللي غيفيدوكم، سورتو بالناس اللي كيتخوفوا شويه من الجامعه وما كيبغيوش يديروها. يعني ما هي صعيب فيها غير داك العام الاول والثاني ديالها، من بعد الجامعه كتولي شي زوينه، يعني كلشي كيولي في الهوا سوا، كلشي بحال كاينش فرق كبير. الانسان خصو يصبر داك لي 2 زون الاولى، وحتى هي فيها افاق ديالها اللي هما زوينين. الواحد اللي بغى يكمل قرايته واللي بغى يمشي بعيد في الدراسات ديالو. وكنتمنى لكم التوفيق والنجاح، وملقانا ان شاء الله في فيديو ماجي. بغيتو نديرو على شي ايكول واحده اخرى ولا نصائح واحده اخرى فممكن انكم تخليو لي كومونتير ديالكم وغادي نجاوبكم باذن الله. مع السلامه وملقانا في فيديو ماجي ان شاء الله. ابيانتو.